إخواني أخواتي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هذا الفيديو هذا درتو بعد واحد الاتصال ديال واحد السيد سولني، قال لي يا ودي سميتها واش الناس اللي كيديروا القنوات ديال ليميغراسيون وكينصحوا الناس واش ماشي خارج القانون؟ اوكي، واش هاد الناس اللي كيعطيو النصائح حول الهجرة واش عندهم الحق يعطيو النصائح ولا ما عندوش؟ قلت ليه زعما علاش زعما السؤال هذا؟ قال لك اودي كان جالس مع شي كونسلطون وقال ليه راه نورمالمون ممنوع على اي واحد انه يعطي النصائح في الهجرة. هادشي دابخي سو كو السيد هذا كان صيفط لي واحد الميساج في الفيسبوك، وانا قلت ليه غنجاوبك في فيديو ان شاء الله. اولا بعدا هاد الاستشاري الا كان بصح استشاري كيخربق، وبالنسبه لي انا ماشي ما استشاري ما توزع. اوكي، علاش؟ لان اول حاجه كيقرا الاستشاري كاين واحد الكورس سميتو ديال لي كونسلطون ليتيك اي لو كود ديونتولوجي ديال لي كونسلطون اون ايميغراسيون. فيه كتقرا شكون هما الناس اللي كيعطيو عندهم الحق يعطيو النصائح، اللي كيعطي لا ليست ديالهم وهي لا لوا سور ليميغراسيون اي لا بروتيكسيون دي ريفوجيي، وكذلك بالنسبه للكيبيك لا ديسبوزيسيون جينيرال نيميرو 1 اللي كاينه في لو ريغلومون سور ليميغراسيون او كيبيك. اشنو كيقول؟ كتقول لا لوا سور ليميغراسيون اي لا بروتيكسيون دي ريفوجيي في لارتيكل 91 واحد. ها انتم الاخوان، ها هي شتوها، ها هي représentation ou conseil. عندك l'article 91 واحد، 91 جوج، 91 ثلاثة، 91 أربعة، 91 خمسة، 91 ستة، 91 سبعة إلى آخره. اش كيقول؟ كيقول sous réserve, l'article 91 واحد, sous réserve des autres dispositions du présent article, commet une infraction quiconque. كيرتكب خطأ جسيم شي واحد إلا مشى نصح شي واحد أول شي يمثلو ويتخلص contre rétribution. Donc commet une infraction quiconque sciemment, de façon directe ou indirecte, représente ou conseille une personne moyennant rétribution. Rétribution يعني contre rémunération, contre فلوس، contre خلاص. هاد السيد إلا عطا شي نصيحة لشي واحد أو عمر واحد لي موندا دو ريبريزونطاسيون، راه كيرتكب وغيتخلص كيرتكب خطأ فظيع إلا ما كانش واحد من واحد ثلاثة ذكرتهم لا لوا. غنكملو. Donc moyennant rétribution relativement à la soumission d'une déclaration d'intérêt faite en application du paragraphe etc. ودير تحت l'article 91 جوج فقرة جوج personne pouvant représenter ou conseiller. شكون هما؟ بيان سور كونتر ريتريبيسيون ويتخلصوا. راه الا جبتي شي واحد مثلا يمثلك تعمر لي موندا وما خلصكش جايز، وغيكون صاحبك، يكون باك، خوك، امي الى اخره. شكون هما؟ لي زافوكا كي سون مومبر اون ريغل، ماشي غير افوكا ومقيد في بارو ما عندوش مشاكل، اون ريغل، ما هو سسبوندو، ما هو ريفوكي. فهمتوني؟ Donc, les avocats qui sont membres en règle du barreau d'une province et les notaires qui sont membres en règle de la chambre des notaires du Québec. Donc, on a avocat
والنوتير. Les autres, les autres membres en règle du barreau d'une province ou de la Chambre de notaire du Québec, notamment les parajuristes. Au Québec, le dernier, les consultants réglementés en immigration, les Mundawin Tahtaliwa, ce qu'on appelle CRCC, Conseil de réglementation de l'immigration, des consultants d'immigration au Canada, اللي تبدل السميه ديالها. هاد الهيئه اللي كتشرف على الاستشاريين ولات سميتها لو كوليج دي كونسلتون اون ايميغراسيون اي اون سيتويانتي ابخي الموديفيكاسيون الجديده. وحتى القرايه تبدلات، ولات دابا كتقرا في لونيفرسيتي دو مونريال في الكيبيك كامله، ولا ديبلوم دو اس اس en réglementation canadienne et québécoise en immigration. كتقرا عام دو اس اس وبلونغلي جامعه وحده كتقرا في كندا كامله. كوينز يونيفرسيتي بدات شحال هادي؟ دابا يونيفرسيتي مونريال عاد غتبدا في لوطون الجاي 2021، حيت كانوا داروا مع شيربروك ما تفاهموش معها. شيربروك خرجت، بقاو كيقلبوا لقاو يونيفرسيتي مونريال. اذا هنا كيقول لك ولي ستاجير حكا نسيتهم، ستاجير ديال لي زافوكا الا كانوا سوبرفيزور داكشي ما ندويش عليه. فقلت لكم ثلاثه الناس اللي عندهم الحق هو اي محامي مقيد في شي باغو ديال الكيبيك ديال كندا، او كونسلتون ايميغراسيون عنده ماتريكول ومقيد. وحتى القضيه واخا يكون كونسلتون ايميغراسيون مقيد وعنده الماتريكول، ما عندوش الحق يخدم دوسي ديال جوج بروفانس الا ما عندوش لا ليسونس ديالهم، الا مقيدش عندهم. كاين الكيبيك خصو يكون مقيد في لو ريجستر كيبيكوا دي كونسلتون اون ايميغراسيون، وساسكاتشيوان خاصو يحط واحد الكفاله ديال $20,000 باش يقدر يخدم كوم كونسلتون او كوم ريكروتور دي ترافايور اترونجي. داكور. نمشيو هادي دابا لا لوا سور ليميغراسيون اي لا بروتيكسيون دي ريفوجي. في الارتيكل 91 جوج 91 3 وانت غادي كيقولوا اي واحد عطا شي نصيحه او مشى يمثل شي واحد وتخلص من عنده وما كانش واحد من الثلاثه افوكا ديال كندا، نوتير شومبر كيبيك او كونسلتون اون ريغل مع ديالو، ما يمكنش لك تنصح شي واحد وتخلص منه انت ماشي واحد من الثلاثه. اذا اخ كون مطمئن، كاع اليوتيوبرز كاملين اللي كيدوي على ليميغراسيون وما كيتخلصش راه ما عنده حتى شي مشكل. واخا يكون هذا المشكل هو الا شد شي دوسي وخدمه وتخلص فيه وهو مقيدش، هذا لا، هذا خارج. واش نقول لكم الغرامه ديالها، راه عرفتي الغرامه راه داكشي راه صعيب، راه قاصح. خليكم معايا، الغرامه ديالها تقدروا توصل للحبس الاخوان. وي ها انتم سيدي كاينه سور ديكلاراسيون لا كانت كولبابيليتي par mise en accusation une amende maximale de $100,000 et un emprisonnement maximal de 2 ans au l'un de ces deux peines. يا إما $100,000 إلا كانت déclaration de culpabilité par mise en accusation، حيت كاينه par procédure sommaire. المهم هذا راه قلبوا عليها في يوتيوب وفي جوجل، ديروا culpabilité par mise en accusation وقلبوا على culpabilité par procédure sommaire، راه كاين الفرق بيناتهم. هاد الاولانيه كولبابيليتي بار ميز اون اكيزيسيون عنده يا اما غرامه احد الماكسيموم ديالها 100,000 او الحبس ماكسيموم عامين او بجوج. اما الا كان ضرر خفيف شويه سور ديكلاراسيون دو كولبابيليتي بار بروسيدور سومير عنده اون اموند ماكسيموم ديالها $20,000 او الحبس 6 شهور او الحبس او بجوجهم. اوكي، داكشي علاش الواحد خصو يحضي راسو، ما تعطيش اخويا شي نصيحه وتخلص وانت ماشي محامي، ماشي نوطير ديال كيبيك وماشي كونسلتون ريغلومونتي اون ريغل مع لوردر ديالك الكونساي ديالك سي ار سي سي. دابا اشنو كيقول لو ريغلومون سور لي كونسلتون ليميغراسيون اللي كاين في لو ريغلومون ديال ليميغراسيون او كيبيك. اوكي، غادي تلقاوها سيدي سيكسيون 1 ديسبوزيسيون جينيرال. كيقولوا
une personne désirant agir à titre de consultant en immigration doit obtenir une reconnaissance du ministre. خاصو تقيد يدوز امتحان فيه 20 سؤال وياخذ الرخصه باش انه كتكون عنده واحد ماتريكول وكيتقيد سكون ابل لو registre québécois des consultants en immigration. Un consultant en immigration s'entend d'une personne comme une personne physique qui, à titre onéreux, ماشي gratuitement ou la gracieux, onéreux يعني contre rémunération, contre rétribution, contre paiement des honoraires. أي واحد غيدير يعطي conseil ou bien il va représenter un client وغادي يتخلص منه ديريكتومون ولا انديريكتومون ما عندوش الحق. الا ما كانش افوكا اون ريغل مع البارو، نوتير اون ريغل مع شومبر دي نوتير دو كيبيك، كونسلتون اون ريغل افيك مع دابا سميتو كولاج دي كونسلتون اون ايميغراسيون اي اون سيتويانتي. وما عندش حق يخدم في الكيبيك توسط كيبيك الا ما مقيد دوش امتحان وتقيد وخدا ماتريكول ومسجل في روجيس كيبيكوا دي كونسلتون en immigration. Et présumé agir à titre onéreux, FLOS, la personne physique qui conseille, assiste ou représente une autre personne relativement à une demande présentée au ministre en vertu de la loi sur l'immigration au Québec, alors quel que soit le cas. خاصو يكون membre ديال les consultants أو يكون membre en règle de la Chambre des notaires du Québec ou membre du barreau du Québec. Québec باش تجي دير عندها الكونسالتين اون ايميغراسيون، هذا هو القانون اللي كيقول هذا الشيء، ماشي انايا ماشي شي واحد اخر. خلاصة القول الاخ اللي سولني، كيمكن اي واحد يعطي نصيحة في الايميغراسيون ولكن ما يتخلصش، غير كتبقى واحد القضيه. هذيك النصيحه اللي غتعطيك خص تكون نصيحه معقوله، ماشي تبقى تبيع لي الوهم. بزاف الناس دابا كيبيعوا غير الوهم. اوكي، اجي بلا ريال بلا جد ريال بلا قرايه بلا ديبلوم بلا حتى حاجه، غتجي من غتخرج في السطح من داركم وغطيح هنايا باراشوت هنايا. اوكي دونك شكرا اخوان، هذه كانت غير واحد المعلومه بسيطه بغيت نبسطها باش الانسان يكون على بال على ان اي يوتيوبر من حقه يهضر على ليميغراسيون مادام احترم القانون الذي يقول لا يجوز لأي شخص أن يقدم نصيحة في الهجرة أو ينوب عن زبون داخل بروسيسوس الهجرة إذا لم يكن محامي وضعية ديالو سوية مع الهيئة ديال المحامين، أو موثق مسوي الوضعية ديالو مع غرفة الموثقين ديال كيبيك، أو استشاري معتمد لدى المجلس المنظم لهذه المهنة هذه. أتمنى الميساج وصل. شكرا على المتابعة والمشاهدة. بون ويكاند والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.